بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. الله يمد نفسك. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. ما شاء الله عليك. نعم برافو ما شاء الله. احسنت. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا رحيم يا رحيم. الله إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. يا جمال الناس ما شاء الله. احسن. بس خوب سر و بهتر از سال قبلم خون باری که احسن. عالی یه جدی آره جدی گفتم. الله صدق الله هم بگو که تشویق است. صدق الله العلی العظیم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر
قال